ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. ازاي اكون شخصية ناجحة؟ اولا عشان تكون شخصية ناجحة يبقى لازم تكون ذاتك، شخصيتك تكون على طبيعتك، بتتصرف بتلقائية وبعفوية. مش لازم تكون شخص متصنع. الأشخاص المتصنعين واللي بيرتدوا أكثر من قناع عمرهم ما بيصلوا إلى النجاح ولا إلى القمة، لأن هم بيجيلهم وقت وبيبقوا خلاص زهقوا من التصنع، زهقوا من الأقنعة اللي هم لابسينها. فأكتر الشخصيات اللي بتلاقيها ناجحة هي الشخصيات العفوية اللي بتتصرف بتلقائية وبطبيعية شديدة جدا، بتتصرف كما هي على طبيعتها وسجيتها. الأشخاص اللي هم بيطوروا من نفسهم وعارفين إيه هي نقاط الضعف بتاعتهم وبيحاولوا إن هم يطوروها دائما بشكل مستمر. كمان الشخصية الناجحة ما بتهتمش بالانتقادات ولا بتهتم بآراء الآخرين، ولكن بتهتم مثلا إنها ممكن لو في انتقاد مفيد إنها يساعدها في تعديل سلوك معين، أو في تطوير شيء معين من شخصيتها، من نجاحها، من خطواتها، من أهدافها. ولكن بيكون عندهم رؤى ثابتة وواضحة، أهداف هم حاطينها نصب أعينهم، حاجات هم عايزين يحققوها، فبيحاولوا يصلوا إليها بشتى الطرق، سواء كان بخطوات دقيقة وواضحة، أو كان إن أنت بتحط أهداف على المدى البعيد. الشخصية الناجحة كمان بتحاول إنها تكون مؤمنة جدا بذاتها، عندها ثقة بذاتها، مؤمنة بكل حاجة هي بتعملها. فبيكون عندهم سياسة النفس الطويل، يعني هم عارفين ان هم مش هيبدأوا يزرعوا دلوقتي فهيحصدوا في نفس الوقت. لا، هم عارفين ان هم بيزرعوا بيحصدوا بعد فترة طويلة جدا، او بعد فترة قصيرة، على حسب رؤية، على حسب حكمة ربنا، وعلى حسب هل الخطوات دي اللي هم عايزينها دي صعبة، المفروض ان هم يسعوا اليها، محتاجة وقت طويل. فهم عليهم السعي وبيتركوا الباقي لربنا، ولكن بيصمموا على اهدافهم، بيصمموا على الاحلام بتاعتهم لحد ما بيوصلوا لها. الشخصيات الناجحة عمرهم ما بيكون عندهم حلم وبيتنازلوا عنه ابدا. الشخصيات الناجحة دايما بيحبوا ان هم يسمعوا كتير، بيحبوا ان هم يقروا كتير، بيحبوا ان هم يشوفوا افكار كتير جدا، سواء افكار هم بيتقبلوها او لا، او بيحبوا ان هم ياخدوا من كل حاجة فكرة تناسبهم، ومن كل رسالة بتجيلهم بياخدوا منها اللي يناسبهم، وبيحتفظوا بيها في صندوق حياتهم أو خبراتهم، علشان يساعدهم الموضوع دوت إن هم يطوروا أنفسهم أكتر. الشخصية الناجحة دايما بتحاول تخلق السعادة لنفسها، لا تعتمد على الآخرين إطلاقا، ولا ومش بتكون شخصية اللي هي دايما بتحط فشلها على الآخرين، ودايما هي بيبقى عندها زي أو بنسميها الشخصية اللي هي دايما في محطة نفسها في إطار الضحية. أنا مظلومة، أنا مش عارفة، أنا مش قادرة، أنا الموضوع كان صعب، أنا اتحطيت في ضغط. هم عمرهم ما بيتحطوا في صورة الضحية، هم دايما عارفين ازاي يطوروا نفسهم، حتى لما بيقعوا بيقوموا عارفين ان كل حاجة مقدر ليها النجاح والفشل. النجاح دوت التوفيق بيبقى من عند ربنا سبحانه وتعالى. لو فشلوا بيحاولوا يكرروا التجربة مرة واتنين وتلاتة وعشرة. أغلب الناس اللي نجحت وطورت من نفسها هتلاقيهم بيقولوا لك إحنا وصلنا للنجاح بعد مثلا 1000 محاولة، بعد 550 محاولة، بعد 300 محاولة، بعد محاولات كتير جدا. فاوعى تيأس، ما بيأسوش. الشخصيات الناجحة لا تعرف طريق اليأس أبدا، ما عندهمش حاجة اسمها يأس. دايما عارفين ان هم هيقعوا وهيقوموا، هيقعوا وهيكملوا، هيقفوا عند النقطة دي هيستريحوا شوية لما يتعبوا وهيرجعوا يكملوا تاني. الشخصية الناجحة لا تتوقف أبدا تحت أي مسمى إني خلاص
استهلكت، إني خلاص ما بقاش عندي طاقة، إني خلاص مش قادر أكمل. كل الكلام دوت مش موجود في قاموس حياتهم. دايما عندهم ثقة بنفسهم، دايما عندهم شعور ورغبة في النجاح والتطور، دايما عندهم إحساس إن هم هيحققوا، هيوصلوا لأهدافهم وإنجازاتهم بسرعة. عمرهم ما عرفوا معنى اليأس أو الفشل، ودايما بيطوروا من نفسهم.